تفهم الاقتصاد المصري بدأ ازاي وماشي ازاي ورايح لغاية فين. هو سنة 1960 تم إنشاء شركة الترسانة البحرية وتم العمل فيها من 1964. 1973 تم إصدار قرار من رئيس الجمهورية باعتبار شركة الترسانة شركة مساهمة مصرية. تحولت بعد كده سنة 1993 لشركة قابضة بموجب القرار رقم 217 سنة 93. في 2003 اتحولت وأصبحت تابعة لجهاز الصناعات والخدمات البحرية التابع لوزارة الدفاع. ده بالظبط كده تقريبا اللي بيحصل في الاقتصاد المصري، شركات مساهمة، شركات قابضة، وبعدين تتحول هذه الشركات القابضة لتكون خاضعة بشكل أو بآخر لوزارة الدفاع. اللي حصل مع عمال شركة الترسانة إن هم يوم 22/5 أنا أسفة، يوم 22/5 كان ليهم عدد من المطالب. هذه المطالب وفقا للتقرير اللي كاتبه السيد اللي هو رئيس مجلس الإدارة. مطالبهم بتقول كالتالي: اعترضوا على القيمة المالية الممنوحة لهم من قبل القوات المسلحة بمناسبة شهر رمضان الكريم اللي هي كانت 75 جنيه. هم طول الوقت كانوا بيصرفوا شهر على رمضان وشهر منحة للعيد ولدخول المدارس. من بداية من 2007 وتحديدا من سنتين أصبح مبلغ مقطوع بيصرف للقوات المسلحة العاملين في الشركات مبلغ 75 جنيه فقط. طلبوا انهم تسديد الشركه لباقي مديونيه صندوق الزماله العاملين. العاملين عاملين صندوق للزماله فيهم. الصندوق ده تم الاستيلاء عليه من قبل مجلس الاداره. العمال طبعا بيطلبوا مطلب صعب جدا ان الاداره تسدد هذه المديونيه، والاداره رافضه وعماله بالجدول. تحديد موعد لاصدار حركات الترقيات للعاملين بالشركه. وقف الترقيات في الشركه من سنه 2007 حتى تاريخ. هم بيطالبوا انهم يتم اعاده الترقيات ليهم وتوزيع نسبه الارباح. السيد القائم على اللجنه النقابيه طلع لرئيس مجلس الاداره وحاول يتفاوض معاه، ودي ورقه لو حابين الزملاء الصحفيين ياخدوها، دي ورقه المفاوضات اللي هم توصلوا ليها. هنلاقي كالتالي القرارات اللي اتخذت: قيام بعض العاملين بتغيير الوظيفة المعين عليها والعمل بوظيفة أخرى أقل في المجهود والمسؤولية، وذلك بعلم ومعرفة رؤساء القطاعات. ده كان مطلب العمال. اللي هيحصل فيه إيه؟ يتم تقديم قائمة بأسماء العمال المخالفين للمسمى الوظيفي بمعرفة رؤساء القطاعات. طيب، صندوق الزمالة لشركة الترسانة الإسكندرية والذي يتم خصم من كل عامل بالترسانة 5% من الحافز و10% من الراتب. يقسموا من العامل 5% زائد 10% من الراتب، وده بيتحط في صندوق الزمالة. طلبوا ان يتم رد هذه المبالغ، تم جدولة الديون ودفع الاقساط حتى فبراير 2016 بقيمة، انا عايزه اقول لكم ان قيمة الديون دي 3 مليون. هم اتفقوا انهم هيدفعوا قسط شهري 544,000 جنيه وهكذا. يعني ممكن نصورها بعد ما اخلص الكلمة. كل المطالب اللي طلبوها سيتم سوف ان شاء الله باذن الله. وبالتالي العمال اعترضوا على هذا وعملوا وقفه احتجاجيه داخل المصنع يوم 23. يوم 24 توجهت الشرطه العسكريه ومدرعات وعربيات امن مركزي وقامت باغلاق الشركه ومنعت العمال من الدخول. وصدر استدعاء ل 26 عامل من العاملين بشركه الترسانه البحريه. 13 عامل منهم توجهوا للنيابه العسكريه علشان يعرفوا ايه نوع التهم الموجهه ليهم. بعد التحقيق معاهم تم ابلاغ المحامي الاستاذ محمد عواد زميلنا بان هو اخلاء سبيل بضمان محل الاقامه كل من القسم التابع ليه. توجهوا للاقسام اللي هم تابعين ليها ليفاجئوا ان القرار الحقيقي هو 4 ايام على ذمه التحقيق. 4 ايام دي اتجددت بعد كده. بعد ال4 ايام خدوا 11 يوم، وبعدين 15 يوم، في 15 يوم، وبعدين نزلوا جلسه يوم 25. وبعدين هيبقى بعد كده ابتداء من يوم السبت القادم الجلسات كل يوم لاستدعاء رئيس مجلس الاداره ورئيس قطاع الامن لسماع شهادته. التهمه اللي موجهه ليهم بناء على قرار الاحاله الصادر من
رئيس النيابة العسكرية، حابة أقرأه لكم. بصفتهم موظفين عموميين بشركة ترسانة الإسكندرية التابعة لجهاز الصناعات والخدمات البحرية بوزارة الدفاع، حرضوا العاملين بقطاعات الشركة المختلفة عن الامتناع عن العمل بأن قاموا بالدعوة للتجمع وتنظيم وقفة احتجاجية داخل الشركة بقصد عرقلة سير العمل والإخلال بانتظامه بتحقيق غرض، وهو تحقيق مطالبهم المبينة بتقرير قطاع الأمن بالشركة المرفق بالتحقيقات. وكان من شأن ذلك إحداث اضطرابا بجميع قطاعات الشركة والإضرار بالمصلحة العامة. مواد الاتهام: المادة 5 من قانون القضاء العسكري، مواد 124 1 و2 و3، والمادة 124 1 على 1 و4 من قانون العقوبات. ده قرار الإحالة. القضاء العسكري رقم 5 حابة أقرأه لكم برضو عشان تبقوا عارفين. أولا زي ما قال الأستاذ سعود عمر، يخضع للقضاء العسكري كل العاملين بالجيش والأمناء وأمناء الصف والضباط والعاملين وكل من يتعرض لمركبة أو سيارة تابعة للقوات المسلحة أو أحد المحال التي يشغلها أي فرد من أفراد القوات المسلحة. يعني لو نزلنا الجمعية الاستهلاكية اللي عاملينها القوات المسلحة اتخانقتوا مع الموظفين اللي موجودين هناك هتتحالوا لمحاكمة عسكرية. ده هنا المادة 5 بتقول معدلة بالقانون 5 لسنة 68 ثم عدل من نفس المادة بقانون 82 لسنة 68. تسري أحكام هذا القانون على كل من يرتكب أحد الجرائم الآتية: الجرائم التي تقع في المعسكرات أو السكنات أو المؤسسات أو المصانع أو السفن أو الطائرات أو المركبات أو الأماكن أو المحلات التي يشغلها العسكريون لصالح القوات المسلحة أينما وجدت. الجرائم التي تقع على معدات ومهمات وأسلحة وذخائر ووثائق وأسرار القوات المسلحة وكافة متعلقة. ده المادة 5 من القضاء العسكري. المادة 124 بتتكلم عن الامتناع عن العمل والتحريض عن الامتناع عن العمل، والمفترض ان عقوبتها 6 شهور وغرامة بتضاعف في حالة التحريض. أضيف ليها مؤخرا مادة اللي هي إمكانية عزل العامل من محل عمله، أي فصل العامل، فحتى يعني ده لمزيد من الاضطهاد للعمال. الحقيقة ان احنا حاولنا نتواصل كتير جدا مع العمال، واخيرا كانوا ابتدوا يقتنعوا انهم يقولوا شهاداتهم وكذا. تم تهديدهم بشكل واضح ومباشر من رئيس النيابة، وتم استدعاء رئيس اللجنة النقابية وقالوا له ما تنسوش ان القضية في ايدينا، وحتى بعد صدور الحكم التصديق على الحكم واستئنافه في ايدينا. فللأسف الشديد وضع العاملين بالترسانة بشركة الترسانة البحرية وضع سيء جدا. أنا كل اللي بطلبه إن كل الناس تبقى متضامنة معاهم بكافة الطرق والوسائل. مش لازم نلتقي بالعمال إذا كان هم عندهم هذا النوع من القلق والخوف، وأنا الحقيقة عذراهم جدا إن تكون عندهم كل المخاوف دي. بس في النهاية إحنا نقدر نكتب عنهم، نقدر نتضامن، نقدر نوقع على البيان، نقدر ننشر طول الوقت، نعمل هاشتاج بأي وسيلة من الوسائل. أشكركم وأسفة على الإطالة.